السلام عليكم ورحمة الله. إذا غنشوفو دالة أخرى، هاد المرة فيها إكسبونسيال وفيها إلان. عندنا الدورة الاستدراكية ديال الموحد 2008. لكن من العادة نخلي لكم الموحد على شكل صورة في الديسكريبسيون. إذا السؤال الأول: أحسب جي بريم دو إكس لكل إكس من إر. إذا جي بريم دو إكس دونك هي إكسبونسيال 2x لو تو بريم موان 2x لو تو بريم. دونك هنا هي جوج إكس بريم هنا جوج إكس بريم إكسبونسيال 2x، هنا 2x بريم هي 2. دونك هنا جي بريم دو إكس إذا هي 2 إكسبونسيال 2x موان 2. دونك حنا حسبنا دابا المشتقة، ثم بين أن جي تزايدية على صفر زائد من النهاية وتناقصية على ناقص من النهاية صفر. دونك حنا إذا عملنا غتولي جوج إكسبونسيال 2x موان 1. دونك هنا إذا درنا الطابلو بالنسبة ل 2 إكسبونسيال 2x موان 1، دونك بالنسبة لإكسبونسيال إكس غيكون من صفر زائد من النهاية موجب، وفي الإشارة ديالو من ناقص من النهاية صفر غيكون سالب. يعني إكس فاش غنتمي على المجال صفر زائد من النهاية غتكون إكس أكبر من أو يساوي صفر، وإلا كانت من ناقص من النهاية صفر غتكون إكس أصغر من أو يساوي صفر. إذا نكتب هنا سور زيرو بلس لانفيني. دونك أون دونك هاد 2 إكس غادي تكون كبر من الصفر، 2 إكس أكبر من أو يساوي صفر. إذا دخلت ليكسبونونسيال غتولي ليكسبونونسيال 2 إكس دونك أكبر من أو يساوي إكسبونونسيال صفر. دونك إكسبونونسيال 2 إكس أكبر من واحد. واضح؟ إذا كنضربها في جوج غنضرب هنا في جوج وهنا في جوج، دونك غتولي 2 إكسبونونسيال 2 إكس سوبيريور أو إيكال à 2. إذا نقصت جوج غتولي 2 إكسبونونسيال 2 إكس موان 2 سوبيريور إيكال 2 موان 2. إذا نقص جوج من هنا ونقص جوج من هنا، إذا جوج إكسبونونسيال 2 إكس موان 2 supérieur ou égal à 0. Alors, ça veut dire que g' de x supérieur ou égal à 0. Alors, donnons donc g est croissante sur 0 plus l'infini. واضحة؟ إذا نشوفوا الحالة الثانية. هنا sur donc moins l'infini 0. فوالا دونك هنا 2 x غتكون أصغر أو يساوي صفر، لأن x تنتمي للمجال ناقص على النهاية صفر. دونك ندخل ليكسبونونسيال نفس الطريقة. دونك إكسبونونسيال 2 x إذا دخلت ليكسبو ديال صفر هو واحد. إذا غنضرب جوج إكسبونونسيال ديال جوج x أصغر من جوج، إذا غنقص جوج من الطرفين تولي 2 إكسبونسيال x موان 2. دونك 2 موان 2 2 إكسبونونسيال 2 x موان 2 هنا جوج، لا أصغر من الصفر. هذا تعني بأن المجال ناقص من النهاية صفر. دونك جي بريم دو x إي ديكرواسونت. شنو تعني هادشي هذا؟ أن دونك جي إي décroissante. Donc, j'ai غادي تكون تناقصية sur moins l'infini 0. دونك أنا ساليت من السؤال الأول. إذن يستنتج أن جي دو إكس أكبر قطعا من الصفر لكل إكس أبارتيان إر. لاحظ أن جي ديال صفر هي واحد. دونك هنايا ثانيا دونك فوقاش غادي نعلم هاد الدالة هادي جي بريم دو زيرو؟ هاد الدالة فوقاش غادي تنعدم؟ دونك جي بريم دو زيرو إيكال زيرو. إذا كانت إكسبونونسيال 2 إكس موان 1 هي غادي تساوي الصفر.
2x moins 1 تساوي الصفر. دونك هنايا خصني نحل هاد المعادلة هادي، حيت هما عطاوني بانت لي بأن عطاونا بأن جي دو إكس عطاوني بأن جي ديال صفر هي واحد. دونك هنايا دونك جي سينيفي كو غندخل ال بعدا قبل ندير اكسبونسيال دو زيكس ايكال 1. إلا دخلت ال ديال ليكسبو دو زيكس إذا ايكال ال ندخل ال عليهم بجوج ال ديال واحد دونك ال ديال اكسبونسيال دو زيكس هي دو زيكس ال ديال واحد هي صفر. دو زيكس ايكال زيرو صافي دير كو x égale 0. دونك هنايا غتنعدم جي بريم دو x est égal 0 si x égale 0. دونك غادي ندير واحد الطابلو هنايا، ندير واحد لو طابلو دونك هنا x moins l'infini plus l'infini. دونك هنا 0 هنا g prime de x وهنا g de x. دونك انا عندي اكسبونسيال دو زيكس، اذا الاكس هذا هنا موجب، اذا هنا تيكون موجب ومن ناقص عليه هنا صفر تيكون سالب. اذا هنا تناقصيه، اذا حسبنا جي ديال صفر غتخرج لينا هي واحد، اذا جي ديال صفر هي واحد. هنا واحد. شنو هي الملاحظه دابا ديالي هنايا؟ اذا لقيت جي ديال زيرو هي واحد ولقيت هاد الداله تناقصيه، اذا من موال انفيني حتى لصفر اللي الصوره ديالو هو واحد، من واحد طلعت حتى لبليس لانفيني. دونك شو الاستنتاج ديالي هنايا؟ ان هاد الداله تتقبل قيمه دونيه، اذا عندها قيمه دونيه. فتتكون الداله عندها قيمه دونيه دونك تعرف بان الداله غتكون تزايديه. اذا اصغر افصول ممكن تكون فيه النقطه او ممكن تكون فيه عفوا الداله تناقصيه، ولا اصغر قيمه عندها هي هاد هي صفر واحد، هي هاد النقطه صفر واحد، هذه هي القيمه الدونيه، هي ديما طالعه. دونك هنا فاش تكون ديك المره في واحد التمرين شفنا اذا كانت الداله بحال هكذا لقيتي قيمه قصوى هنا تقول بانها الداله تناقصيه، يعني اقصى فوق فاش تطلع كاع حتى حتى النقطه دي تعاود تهبط. اما هنايا تتهبط غير عند صفر واحد وعاد تتعاود تطلع، اذا تتعاود تولي تزايديه. اذا هنايا هاد الداله عندها اون فالور مينيمال، فاش تكون الداله عندها فالور مينيمال تتكون الداله تزايديه. اذا غادي نكتب هنايا نحيد هادشي هنا، دونك هنا نكتب g de 0 est une valeur minimale pour g de x. Bien, valeur minimale pour g, donc c'est pour g sur r. أنا المجال خدام فيه هنا هو r. donc g de x غتكون أكبر من واحد. داكوغ، إذا جي دو إكس كبر من واحد، هاهي هنا عندها فالور مينيمال هنا هي واحد، تكون كبر من واحد. إذا كان جي دو إكس كبر من واحد ألوغ إذا جي دو إكس كبر من واحد يعني أنها أكبر من الصفر. إذا هنا مهما يكون إكس ينتمي ل أ، مهما يكون إكس ينتمي ل أ. دونك أنا بينت بأن الدالة جي دو إكس أكبر قطعا من الصفر. واضح؟ إذا دابا نمشيو نشوفو الجزء الثاني. بالنسبه للجزء الثاني دونك عندي الداله معرفه دي دو اف هي ار، اف دو اكس هنايا نكتب هنا بارتي 2 نكتب خليها ثانيه كبيره. دونك اف دو اكس هي ln دونك دو اكسبونسيال دو زيكس موان دو زيكس، اذا دي دو اف هنا قلنا هي ار. اذا اول سؤال دونك بين ان ليميت موال لانفيني اف دو اكس تساوي زائد ما لا نهايه. الى هنا ليميت كون اكس طونفير موال لانفيني ديال ln اكسبونسيال دو زيكس
موان 2x. إذا نخليها هنايا نكتبها بالأحمر ونشوف الليميت ديال هادي. إذا نشوف الليميت كون إكس طونفيغ موان لانفيني ديال إكسبونونسيال 2x موان 2x. دونك إكسبونونسيال 2x موان لانفيني هذا راه عارفينه هي هو الصفر. موان لانفيني النهاية ديال لا ليميت دو موان 2x كون إكس طونفيغ موان لانفيني. إذا موان مع الوان غتولي بلوس لانفيني. هادي هي كلها تولي بلوس لانفيني. دونك النهاية quand x tend vers moins l'infini de ln de exponentielle 2x moins 2x, c'est plus l'infini. إذا تحقق من أن إلى هذا الثاني السؤال الثاني مهم بزاف. دونك كيسيون تري امبورطونت لأنها غتعاوننا من بعد. f de x sur x. دونك x appartient à R étoile. هنا x غتكون في هذه الحالة هذه x appartient R étoile. هذا كتبتها باش نذكركم بها ونمحيها. دونك غنقسم f de x على x هي ln de exponentielle 2x moins 2x sur x. إذا نلاحظوا انا اش غادي ندير انا هنايا. إذا غادي نضرب exponentielle x غادي نكتبها هنايا. غنضرب exponentielle 2x moins 2x ونقسم عليها exponentielle 2x moins 2x. هذه هي الطريقة اللي عندي لأن عطاو لنا هذا السؤال غيساعدنا باش نحسب النهاية ديال f de x sur x quand x tend vers moins l'infini. هنا عاونونا بهذا السؤال هذا. دونك هنايا غتولي ln ديال exponentielle 2x moins 2x sur exponentielle 2x moins 2x fois exponentielle 2x moins 2x sur x. إذا غنديرهم هما عطاونا أقواس أنا غنستعمل الأقواس نخليهم هكذا ونكملو. دونك هنايا ln de exponentielle 2x moins 2x sur exponentielle 2x moins 2x entre parenthèses donc fois. دونك هنا نخلي exponentielle 2x على x نقسم كل واحد فيهم نقسمو على هذا المقام اللي عندي هنايا. واضح؟ دونك ça sera exponentielle 2x sur x moins donc هنا كاينه موان انا خليتها 2x sur x هي moins 2 وراه هي النتيجه اللي طلبوا منها تماك. بوتي سي. دونك باين ان ليميت ناقص ما لا نهايه ديال f de x على x هي الصفر. هذه مهمه بزاف. اذا فيها غناخذ واحد نوريكم الطريقه كيفاش غنديروا ليها. دونك هنا في موان لانفيني انا بانت لي ln ديال exponentielle 2x moins 2x sur exponentielle 2x moins 2x. هذه غادي غتفكرني فواحد النهايه راه فكرونا نتاهما فيها. دونك عطاوني ليميت كون x tend vers t ln de t sur t. انا عارف هذه بانها هي الصفر. انا عارف بانها هي الصفر. اذا غادي نستغلها. دونك ليميت كون x tend vers moins l'infini ديال f de x sur x. دونك خصني نحسب ليميت ديال موان لانفيني ديال هاد العدد بوحدو وديال العدد هذا بوحدو وفي الاخر ندير الضرب نشوف واش غادي يخرج ليا. غتخرج ليا صفر. دونك هنايا غنحسب كل وحده بوحدها. نكتب هنا في الاخر النتيجه نحسب كل وحده بوحدها. دونك ليميت كون x tend vers moins l'infini de ln exponentielle 2x moins 2x sur exponentielle 2x moins 2x. إذا بغيت نصاوب هاد الليميت شنو خصني ندير؟ إذا أون بوز وغادي نتابعو ليها مزيان. t إيكال إكسبونونسيال 2x موان 2x. غنعوض هادي ب t. دونك هنايا si x tend vers moins l'infini. دونك إذا x
إذا كانت إكس هنا تؤول طون موان لانفيني، تؤول إلى ناقص ما لا نهاية. دونك هنايا هاد إكسبونونسيال دو إكس في موان لانفيني هي زيرو، داكوغ، وهاد موان دو إكس في موان لانفيني هي بلوس لانفيني. دونك ألوغ تي غتولي هنا بلوس لانفيني. لا غيرتش هاد الفاريابل، كان عندي إكس هنا رديتو هنا تي. اش غتساوي هادي على حساب هادشي اللي درت انا هنايا؟ غتولي هي ليميت تي طون فيغ بلوس لانفيني، غتولي هنا الان تي سور تي، وهادي عارفه انا بانها هي الصفر، وهما راه عاونونا بها. اذا هنا درت غير متغير نعاودها، اون بوز تي غتساوي اكسبونسيال دو اكس موان دو اكس. دونك اذا كانت هاد اكس هادي اللي هنايا طون فيغ موان لانفيني غتمشي لناقص ما لا نهايه. دونك اكسبونسيال دو اكس اكسبونسيال دو اكس موان لانفيني هي زيرو، موان دو اكس quand x tend vers moins l'infini غتولي plus l'infini. دونك x tend vers moins l'infini alors t غتولي plus l'infini، وغتعوض هنا t ln ديال t sur t هي صفر. نمشي دابا الثانيه. دونك لا ليميت quand x tend vers moins l'infini ديال exponentielle de x sur x moins 2. دونك هادي دونك هنا exponentielle دو 6 انا عارفه بانها موان لانفيني هي صفر، وهذه هي وهاد اكس هادي تولي هي موان لانفيني، وصفر على موان لانفيني هي صفر، صفر على موان لانفيني ماشي في صفر على موان لانفيني هي صفر، وصفر هنايا ناقص جوج غتولي هادي هي ناقص جوج. دونك هنايا شحال غتولي النهايه ديال هاد الداله كلها؟ اذا عندي الاولى لقيتها صفر والثانيه ناقص جوج، وناقص جوج صفر هي صفر، وهذاك هو الجواب اللي بغاو هما، انا بينا بانها تساوي صفر. اذا الاستنتاج غنستنتجو الاستنتاج ان منحنى السي يقبل بجوار موان لانفيني فرعا الجميع يتم تحديد اتجاهه. اذا فاش لقينا الليميت ديال اف دو اكس على اكس تساوي صفر تعني بان المنحنى السي يقبل. اذا هذاك غير استنتاج. نكتب هنا راه خصني نسالي هاد النهايه، نكتب الوغ نسالي هادي هنا ندير الوغ c'est de f. Donc, admet une branche parabolique, une branche parabolique, يعني فرش الجميع، وفوازيناج بجوار de moins l'infini. داكوغ. دونك بالنسبة لا ديراكسيون ديالو هي محور الأفاصيل، direction axe d'abscisse محور الأفاصيل. دابا كدا غنكونو جاوبنا على السؤال الأخير الثاني هو اللي هو جيم اللي هو دال عفوا. نمشيو دابا لثانيا. السؤال الثاني بين لكل إكس من مجال 0 بلس انفيني تحقق من أن واحد ناقص جوج إكس على إكسبونسيال دو إكس أكبر من أو يساوي صفر. إذا نمشيو نتحققو من هادي عقلو عليها مزيان، ما ربما تحت هاد السنة هادي حنا معرفناش شنو غيوقع، وغالبا إن شاء الله غادي يسهلو معاكم، ما يحطوش شي حاجة صعيبة، لأن مع الكونفينمون ما بقاوش تقريبا من شهر 3 ما يحاولوا يتساعدوا غيتفهموا هاد الأمر هذا، يحطوا إن شاء الله شي دالة تكون سهلة، وربما تكون اسهل حتى من هذه ولا من هذوك اللي درنا حنايا. حنا نتمناو الخير ان شاء الله. دونك دوزيامون بوتي ا نديرو بان واحد ناقص جوج اكس على اكسبونسيال دوز اكس اكبر من او يساوي صفر. دونك حنايا اون دونك بينت بان جي دو اكس اكبر من الصفر. دونك جي دو اكس أكبر من الصفر، يعني بأن signifie que donc exponentielle 2x moins 2x supérieur ou égal 0 نقسم على exponentielle x. إذن exponentielle 2x moins 2x sur exponentielle 2x supérieur ou égal 0. donc نقسم exponentielle 2x على exponentielle 2x هي واحد moins 2 exponentielle x sur exponentielle 2x supérieur à 0. هي دايره سهله ما صعيباش.
الا بغيتو طريقه واحده اخرى، بالنسبه لطريقه اخرى تنظن بان دوك 2 اكس ناخذ 2 اكس بوحده كبر من الصفر، اكسبونسيال 2 اكس نعاودها هنا، هذه طريقه اخرى. 2 اكس كبر من الصفر، دونك اكسبونسيال 2 اكس تا هو كبر من الصفر. واش غادي نقسم اكسبونسيال 2 اكس سور اكسبونسيال 2 اكس؟ هذا سا ريست توجور سوبيريور ا زيرو، ديما كبر من الصفر. اذا ناقص لا الطريقه لا الطريقه ما تصدقش. الا درت هنا ناقص غتولي صغر من الصفر. لا اذا الطريقه، اذا كاينه طريقه واحده اذا هي هذه. انا اعتقد ان كاين طريقه واحده اخرى، ولكن ضروري خصنا نستغلو هاد جي دو اكس. انما تعطيوناش من الاسئله غير هكذاك، هي هنا الطريقه اللي قلت لكم ما خداماش هنايا. دونك هنايا نشوفوا السؤال الموالي، وان اف دو اكس تساوي 2 اكس زائد الان ديال 1 ناقص 2 اكس على اكسبونسيال 2 اكس. اذا هنايا اف دو اكس نكتبوها بشكل اخر، هذا درتها في التمرين السابق فين درت بحالها. اذا هنا الان ديال اكسبونونسيال 2 اكس موان 2 اكس، اذا غادي نعمل اكسبونونسيال 2 اكس، اذا غادي تبقى لي هنايا 1 ناقص 2 اكس على اكسبونونسيال اكس. هذا راه سهله. غنعرف بان الان ديال ا الان ديال ا في بي هو الان ديال ا فوا الان ديال بي. دونك هنايا غتولي الان ديال اكسبونونسيال 2 اكس زائد ln plus ln 1 moins 2x sur exponentielle 2x هنا pardon نسيتها exponentielle 2x. دونك هنا ln ديال exponentielle 2x انا عارف بان ln ديال exponentielle n عطاني هو n. اذا ديك n نعتبرها انا هي 2x غتبقى لي هنا 2x plus ln 1 moins 2x sur exponentielle 2x. دونك هنايا نكتفي بهذا القدر في هذا الفيديو، والى الفيديو الثاني ان شاء الله نكملوا باقي الاسئله.